Dans cet exercice, qu'est-ce que veut dire mobile autoporteur? Voilà ici, qu'est-ce que veut dire autoporteur? Par cette animation, on peut savoir ce que veut dire autoporteur. C'est un solide qui peut se déplacer sur un support en laissant, au cours du mouvement, en laissant derrière lui des traces. Voilà, les traces observées ici montrent les positions successives de ce mobile au cours du temps. Attention à ce que l'intervalle de temps entre chaque deux positions est le même. يعني هون عندي الوقت نفسه بين كل اثنين بوزيشن عندي نفس الوقت اللي نحن عادة بنرمز له بتو بهيدا الحرف تو. هون عندي تو ايجال 50 ملي سكوند. بيان الفيجور هون عندي فيجور افون عندي شوك انا بين اثنين اوتوبورتور عندي شوك افون اي ابري هون. افون عندي اوتوبورتور رايح لجهة اليمين اللي هو A والبي vers la gauche. Donc A se déplace vers la droite et B se déplace vers la gauche. حيكون في عندي شوك بيناتهم. مثلا حنعتبر في عندي اثنين بول هون في عندي موفمون حتكون الاثنين ويدخلوا بشوك. ولا اذا جايين هن عكس بعضهم. بيان لنتابع هون شو عندي. اذا بعد الشوك صار في ريبونديسمون للبي والA على بعضهم بشكل A رجعت بعكس السونس بريسيدون والبي نفس الشيء. طبعا هذا الشيء بيرجع السونس للفيتيس ابري لو شوك dépendent les sens ou bien le sens dépend des masses de deux corps avant et des vitesses des deux autoporteurs avant. يعني حسب الفيتيس وحسب الماس. اذا في عندي كذا فاكتور بيلعب دور هون لنعرف كيف الA والبي بيتجهوا بعد الشوك بعد الكوليزيون. بالاكزرسيس عندي هون انا عندي ام ا اقل من ام بي. ننتبه للانونسي فوق ام ا ايجال 400 جرام ام بي ايجال 600 جرام. طيب حنشوف الانيماسيون اللي قدامي هون. انا فينا ناخذ مثلا ماس هون 3 هون ماس هناخذها اكبر. ولا هناخذ هون الماس اكبر بس لنقارن انه هيدي الماس اقل من هيدي الماس مثل ما هو عاطيني تقريبا. طيب لنشوف بعد الشوك شو حيصير. بعد الشوك ابري لو شوك ولا في عندي ريبونديسمون تماما مثل الفيجور نيميرو 2. تري بيان. دونك مثل الفيجور نيميرو 2 عندي هون انا اذا البي راحت على اليمين والA vers la gauche. طالب مني quelles sont les natures des mouvements des mobiles autoporteurs avant et après le choc. بده avant وبده ابري لو شوك. مثل ما احنا شايفين انه كونهم البوزيسيون ريكتيلينيا لكل الاوتوبورتور افون وابري كله ريكتيلين معناتها موفمون ريكتيلين. ها اول شيء موفمون ريكتيلين. ثاني شيء لانه الديستانس باركورو بين كل اثنين بوزيسيون اي لا ميم يعني معناتها les positions sont séparées pendant les mêmes intervalles de temps par des distances identiques. Voilà. Quelles sont les natures des mouvements? هيطلع لنا هون الريبونس انه الموفمون يونيفورم. السبب يونيفورم لانه قلنا ديستانس اي بلس 1 ايدونتيك. نفس الشيء بالنسبه لمين كمان لبي اي وبي اي بلس 1. بي اي كمان بي اي قصدي بي اي بلس 1 بي بلس 1 يعني بي 1 بي 2 بي 2 بي 3 بي 3 بي 4 كمان. اذا هيدي شو كونستانت فبيطلع موفمون. اذا الجواب هو ريبونس موفمون ريكتيلينيا uniforme. Deuxième question. Calculer les vitesses des mobiles autoporteurs avant et après le choc. كيف نعمل calcul الفيتاس avant et après؟ كون الموفمون ريكتيل يونيفورم اكتبوا لي هون نكتب V égale D sur delta T. هذا الفورمول valable dans le cas où le mouvement est rectiligne uniforme. نوصل الديستانس على الدوري. فانا هون بالنسبه ل افون لو شوك اكتبوا لي هون هذه افون لو شوك ديش الديستانس. ناخذ نحن مثلا هالبوان كلهم سوا بنشوف الديستانس بيناتهم قد ايه. طبعا انا فيني اخذ 2 بوان مثلا هيدي الديستانس واقسمها على الدوري هي 2 بس هيدا بيعطيني ايرور لانه هيدي النقطه مش عارف بالضبط وين صايره حتى اعرف كم سنتي من هون لهون. هو اقل من سنتي بشوي مبين. فالافضل انه اخذ
مسافة كبيرة مثلا من هون لهون. طيب بيطلع عندي 1 سنتي 2 3 4. فإذا مبين هون إنه هاد البوزيسيون اكستريم هولي سيباري بار 4 سنتيمتر. فوالا هيدا 4 سنتي بنحطها بالملي يعني 40 ملي، والتو تحت بالملي سكوند بصير نقصه ملي سور ملي، بنختزل من سمبليفيكاسيون بيطلع متر بار سكوند الجواب بالاخر هون متر بار سكوند. اذا 40 4 سنتي يعني 40 ملي سور كم تو عندي انا؟ في ناس بتعد، في الطلاب بيعدوا البوزيسيون، مثلا انا هون عندي 1 2 3 4 5 بوزيسيون بحطوا 5 تو. هذا طبعا فوق لازم نقول نحن كم تو عندي بيناتهم، كم انترفال دو تون مره؟ بنقول له مره 1 2 3 4. اذا 4 تو 4 فوا التو معناها 50، وحطينا هون فيكتور يونيتير لنحدد السنس للفيكتور فيتاس. خدنا فيكتور، انتبهوا لي هون، خدنا هون فيكتور يونيتير ادروات، اصبحت الفي ا بوزيتيف بالنسبه لاي، وفي بي انتبه للفي بي نيجاتيف بالنسبه لاي. الفي بي بنعد كيمتو، كيمتو عندي اذا خدنا كل البوزيسيون بين اكستريم بين هون لهون، من هون لهون بيطلع كيمتو عندي 1 2 3 4 5 6. اذا 6 تو، والديستانس هي 1 سنتي 2 سنتي 3 سنتي. مظبوط 3 سنتيمتر. اذا 3 سنتي يعني 30 ملم اي انسي دي سويت. اذا هي الطريقه اللي بنجيب فيها فيتاس دي انريجسترمون بموفمون ريكتيل يونيفورم. كمان ابري لو شوك دو لا ميم مانيير بيطلع معنا في بريم ا و في بريم بي. تروازيام كيستيون هو فيريفيي بار لو كالكول، برهن لي نحن صرنا عاملين 1 2 3. تروازيام كيستيون بارتي ا، برهن لي كونسيرفاسيون دي كونتينيتي دو موفمون دي سيستيم. طيب كونتينيتي دو موفمون دي سيستيم، مين السيستيم؟ سيستيم دو دو اوتوبورتور، يعني بي افون بدها تكون سوم، ما هيك؟ نستعمل الفورمول بي ايجال لانه عندي سيستيم دو بليزيور بارتيكول، يعني سوم لا بي اي. بناخذ مره افون مره ابري. بي افون يعني ام ا في ا بلس ام بي في بي، لانه هن اثنين بارتيكول بس. طيب ام ا عندي 0.4 كيلوغرام، والفي ا نحطها بقيمتها فونكسيون الفيكتور يونيتير اللي اخترناه، والفي بي نيجاتيف حطينا بي دي بي بي. الريبونس بيعطيني 0.02 اي، 0.02 اي. وبالنسبه لبي ابري لا ميم شوز، ام ا في بريم ا بلس ام بي في بريم بي en mettant chaque terme par son expression en fonction de i. Numériquement, 0,02 i, voilà, on peut identifier ces deux valeurs. Donc, P se conserve. بعدين بيقول لي انه هل الشوك élastique؟ vérifier que le choc est élastique. l'eau élastique بدها تكون EC avant قد EC après. EC avant، شو هي EC avant؟ طبعا بنقول له لانه انا في عندي plusieurs particules لسيستم، اذا سوم لا ECI، سوم لا ECI. عندي الا وعندي البي، ان دومي ام ا في ا كاري ان دومي ام بي في بي كاري. ننتبه للماس انه بالكيلوغرام للا وللبي، والفي ا بالمتر بار سكوند. ننتبه هون انه كمان عندي 0.1 مش موان 0.1، فيني احطها موان 0.1 طبعا، بس لانه او كاري ما في مشكله بعد 0.1 او كاري. فهمنا كيف؟ لانه الفي بي ايجال موان 0.1 فوا اي. هون انا حطيت 0.1 لانه او كاري فما في مشكله، بيطلع 0.011 جول. بالنسبه للاي سي ابري بيطلع معي اخر شيء 0.011 جول. اذا كونه الاي سي اي لا ميم، دونك افون اي ابري لو شوك، يعني معناتها الشوك هذا فينا نعتبروه بارفيتمون الاستيك. طلع بالضبط اكزاكتومون، يعني 0.011 0.011. كثير منيح. كاتريامون شو الكاتريام كيستيون؟ بيقول لي لا فيتيس دو سنتر دينيرسي de deux autoporteurs est constante durant le choc. Justifier cette affirmation avec le شيء وين السنتر دو ماس للسيستم كونسيدري. خلينا نرجع لهالانيماسيون. هذا سنتر دو ماس، هذا سنتر دو ماس. سنتر دو ماس اذا كانوا اثنين ماس ايدونتيك حيكون بالميليو. خلينا نشوف اذا كانوا ايدونتيك. ده هيدي هون 3 كيلو، اذا اخذنا 3 والله كيف عم ايوه عم تزبطهم معنا تقريبا 3. ليش شايف كيف السنتر دو ماس بالميليو لاثنين بوزيسيون هولي. اكيد كل ما كانت الماس على اليمين مثلا اكبر، اذا كبرناها
فوالا شوف كيف السنتر دو ماس تروح على se déplace vers la masse la plus grande. هيدي السنتر دو ماس عم يقول لي هو انه برهن ان هي هالفيتاس تبعها خلال الشوك هي في كونستانت. بقول له تيوريكمون لان البي للسيستم هي ام توتال للسيستم فوا في جي، هذا تيوريم الحقيقه، تيوريم دي سنتر دو ماس. بيقول بي سيستم ايجال ام في جي، يعني كون البي للسيستم طلعت معنا نحن كونستانت ولا معناتها الحكي هذا في جي ايجال كونستانت، هذا هو السبب. بي كونستانت معناتها في جي كونستانت. خلينا نحن كمان نراقبها بالانيماسيون. عندي هون 3 وهون 6، بدنا اياهم نحن مثل ما عاطيناهم يعني ام ا اقل من ام بي. هذا هون 3.5 هيدي بوزيتيف وهيدي نيجاتيف. اوكي بيان. allons voir que VG se déplace vers la droite لانه هون عندي البي انا طلعت معي بوزيتيف. انتبهوا لي هون البي طلعت معنا البي افون والبي ابري هي 0.02 اي يعني بوزيتيف، يعني فير لا دروات حسب ما اخترنا نحن. هذا السونس بوزيتيف، يعني لازم السنتر دو ماس تروح على اليمين بهالانيماسيون بهيدي الانيماسيون طبعا لانه ياخذ ام ا اقل من ام بي. اوكي فوالا. اوبسيرفي لو سنتر دو ماس. شايف كيف السنتر دو ماس se déplace vers la droite. هيك se déplace vers la droite centre de masse، ومبين انه فيتاس تاعتها فيتاس كونستانت لانه البي للسيستم بي كونستانت. هذه هي الفيريفيكاسيون. بينما لو كانت البي افون ايجال بي ابري ايجال 0، يعني البي 0 يعني بتضل السنتر دو ماس dans la même position. طيب dernière question ب5 هو عم يقول لي هون جيب لي المين déterminer. Voilà, c'est la dernière question. Calculer la vitesse VG du vecteur VG. بدو قيمتها للVG بنقول له كونها البي معنا اياها الفالور تاعها. اذا فيكتور VG ايجال بي سور ام، يعني فينا نقول موديول دو VG ايجال موديول دو بي على ام. البي هي 0.02 اي والام حطيناها بقيمتها هي ماس توتال. فوالا هذه ماس توتال ام للاوتوبورتور ا بلس ام للاوتوبورتور بي. بيطلع معنا الفالور de VG هي 2 cm par seconde.